شو اسمك انت؟ احمد. احمد شو؟ احمد مع طبيعة الشام. مين ضربك؟ جو شات الأمن ضربون. شو؟ بالعصيان. شو كان معهم كمان؟ الكهرب. شو كان معهم كمان؟ عصيان الكهرب. شو كان معهم كمان؟ وبواريد ورشاشة. هاي الضرب كمان من هون؟ ايه. ورجينا الضرب الثاني. ارفع بس ارجينا. ارفع عنه. هاي التمثيل اللي عم بيقولوا عنه تبع المكياج وما مكياج، هاي اللي قالت عنه قناة الدنيا، قناة الأكاذيب. هاي المكياج على المعاقين، العالم عم تركض، حتى المعاق ما سلم منكم. اتقوا الله، ما حدا دام على كرسي، والشعب ما رح يسكت بإذن الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. شو بتحب تحكي؟ شو بتحب توجه للعالم كلمة؟ شو بدك تقول؟ بدي أقول شو بدي أقول؟ شو حابب تقول للي ضربك، للي قتلك؟ الله يدمرهم، الله ينتقم منهم، الله ينتقم منك يا بشار، والله ينتقم منك يا ماهي. ماشي، اسلم. ان شاء الله نحن نوصل لك اياها يا احمد.